مش هسيبك النهاردة غير لما تطلع عارف ازاي تنقي بطيخة من وسط 1000 بطيخة تكون زي السكر. جايب لك مفاجأة في آخر الفيديو. اهلا بيكم. النهاردة جبت لكم الفاكهة الغنية عن التعريف، البطيخ. عارف ان في بلادكم بتسموها اسماء كتير، في كل دولة لها اسم، وانا الصراحة مش حافظ الاسماء. بعد اذنك اكتب اسم البطيخ في التعليق، وتعالى بقى نعرف احنا هنعمل ايه. نوعين مختلفين: البطيخ النادر الغامض اللي لونه اصفر، اللي شكله بيضاوي واللي مش بتلاقيه كتير، وكمان البطيخ الاحمر اللي معروف ومشهور في كل حته. ازاي تنقي البطيخه عشان تطلع زي السكر؟ خليك معايا. اول حاجه، البطيخه الناضجه ما بتكونش بهتانه، بيكون لونها واضح اخضر، وكمان بتكون ناعمه. لو لقيتها مجعده وفيها نتوءات وحاجات داخله وطالعه ما تجيبهاش، عديها وخد اللي بعدها. لما تلاقي البطيخه بتعمل الصوت ده فعلا اللي مكتوم، بيكون احلى من المجوف اللي هتحسه فاضي من جوه. تعالى بقى خد الكبيره. احسن حاجه تعرف بها البطيخه ومحدش قالك عليها قبل كده، انت لازم تختار البطيخه المتوسطه الحجم، ولا هي صغيره ولا هي كبيره، وزنها يساوي حجمها. احنا عايزين واحده متوسطه وتكون وزنها مقابل حجمها علشان تكون فعلا حلوه. يعني انا جايب بطيخه متوسطه، لازم تكون وزنها مش تقيل قوي ومش خفيف خالص. اهم حاجه الحته دي اللي هي بتنمو منها وتاخد التغذيه، لازم تكون صغيره مش عريضه، وفي نفس الوقت يكون لونها مايل للبني وابتدى يصفر لما اتقطعت، زي ما انت شايف هنا حواليها بني خفيف ومن جوه مصفرة شوية. اعرف البطيخة طول ما اتثابت علشان تنضج على الارض هيبتدي يتعمل فيها اللون ده. اللون ده لازم يكون لون ذهبي مصفر علشان يخلي البطيخة تاخد سواها المظبوط وتطلع مظبوطة وطعمها زي السكر. لو كان اللون ده ابيض ما تشتريهاش، عديها على طول. البطيخة كل ما كانت مستديرة، يعني الدوران بتاعها باين ان هي مدورة، كل ما كانت احلى. وبيقولك ان في منها ذكر ومنها انثى. الثمرة الانثى بتكون مستديرة اكتر من التانية. تعال نشوف مع بعض، نفتحهم وندوق الاتنين ونشوف التحدي مين اللي يكسب، احمر ولا اصفر. لو لاحظت إن في لدغات نحل، يعني ده معناه إن هي بتكون معسلة من جوه أكتر. نقينها بكل العلامات اللي احنا قلنا عليها. الله، بصوا يا جماعة، اللون بيتكلم. لما يكون القشرة سميكة ده معناها ان هي ما نضجتش كويس، فكل ما يكون هنا خفيف الابيض يكون احلى. يلا نفتح التانية ونشوف ايه الفرق ما بينهم. برضه مستدير من هنا حوالين داير، بس بيضاوي من هنا كويس، فده معناه ان هي واخدة حقها في السوا. فيها عروق، العروق دي من الاحسن تكون خطوط مستقيمة كده طالعة من البذرة من هنا، وهنا صغيرة، وده معناها ان استوت على الاخر ولونها مدي على البني ومن جوه اخضر مصفر. نفس الكلام، طلع منها عروق وخطوط باينة جدا. خلي بالك من الحتة دي علشان هتفرق معاك في طعم البطيخ جدا. مع بعض لما نفتح البطيخة الصفرة هتكون عاملة ازاي. شوف البطيخة من كتر الحلاوة بتطق طق، صوت البطيخة جامد. ولما نيجي نفتحها كده بص صوت البطيخ، اسمع الصوت وهو بيتقطع. شايف اللون؟ طعمها مرمر
كراميل ومسكرة سكر عسل نحل، ونقارن اهي. الطعم سكر بزيادة، انا من عشاق البطيخ الاحمر. قول لنا بقى، انت بتحب البطيخ الاصفر اكتر ولا البطيخ الاحمر؟ ودلوقتي جينا للمفاجأة اللي أنا وعدتك بيها في أول الفيديو. تقدر دلوقتي تعمل سكرين شوت للشاشة اللي ظاهرة قدامك علشان تختار أحلى بطيخة بالعلامات اللي قلنا عليها. ما تنساش تعمل لنا متابعة علشان نعيش مع بعض طعم الحياة المجنون.